السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي متتبعي قناة عقاقير جواد، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي ندويو لكم على واحد الموضوع بطبيعة الحال اللي كيهم الناس جميعا. غندويو لكم على واحد الموضوع ديال الكانوات. يعني كما كتعرفوا يعني بزاف ديال الناس تيوقعوا في بزاف ديال المشاكل بسبب هاد الكانوات ديال البيبان. كاين اللي ما كيعرفش يعني la qualité، كيفاش يميز بين la qualité المزيانه في ال canot و la qualité اللي بين وبين و la qualité العيانه. وان شاء الله اليوم في هاد la vidéo هادي غادي ندوي لكم في هاد المجال باش نعطيكم شوية المعلومات اللي من طبيعة الحال داكشي اللي كنعرفوا حنايا. مثلا غادي نوريكم دابا هذا par exemple، هذا على سبيل المثال canot عادي. باش غادي نعرفوا عادي؟ اول حاجة من البوا ديالو، كتلقاه خفيف بزاف، ومن la matière باش مصنوع غير touché، يعني غير عادي جدا. la matière ديالو ما مخدوماش بزاف، يعني عيانه، ما نحاس ما حتى حاجه. زيد على ذلك السوارت ديالو عاديين ماشي spécial، كتلقى غير ثلاثة السويرتات كما قلت لكم، ماشي spécial. يعني ومن الدقة ديالو بحال هكا، une fois كتبغي تدخل غير الساروت بحال هكذا ما كيكونش يعني الخدمة ديالو، يعني كتحس بانه يعني معنفجه. وحتى في الدورة ديالو بحال هكذا، ملي كتبغي تدور يعني كتلقاه دغيا كيتكوانسا. ها نتوما كما كتشوفوا، هانت راه غالبا parfois شحال من واحد يعني كيجي عندي باش يشري هذا ال canot كيلقاه مخسر اصلا. هذا العادي مثلا يقدر تمشي عند droguerie تلقاه من ال départ مخسر، يقدر يسيي لك غير في ال comptoir وتلقاه مخسر. وساعات الا ديتيه وركبتيه في الباب ديالك، علم الله شنو يوقع، تقدر تهرس بابك الله يحفظها، ولا يسورت لك على الدار، ولا يعني بزاف ديال المشاكل تابعين هذا ال canot هذا العادي. هذا مثلا يعني عاوتاني canot زويون بين وبين، نحاس، la matière باش مصنوع يعني ديال النحاس، ما بيش يعني بين وبين. كتجي عاوتاني السويرتات spécial، خمسة السويرتات فيه. كتجي السوارت كتلقاهم spécial بحال هكذا، كتلقى ال canot تلقى الساروت بحال هكذا كما كيبان لكم هنايا في هاد الشريطات هادو، تيبان لكم نحاس من الداخل، يعني مصبوغ يعني بهذا ال nickelage chromé، mais الساروت من الداخل ديالو يعني مخدوم بالنحاس. حتى الجولة ديال الساروت يعني كتكون صحيحه. هذا يعني بين وبين، حاجة اللي يعني بين وبين، ما غاليش في الثمن، الثمن يعني مرخوف و même temps يعني مزيان يصبر. بالنسبة لعاوتاني هادو غالبا يعني تقدر ديرهم في البيوتات ديال الدار، بيوتا يعني البلايص اللي ما فيهمش يعني بزاف يعني ديال الخدمه، حيت غالبا مع المدة يعني كيتكوانسا، ولا ما كانش شي حاجة qualité اللي زوينة بزاف يعني غالبا كيتكوانسا. هذا عاوتاني مزيان، هذا تقدر دير البابان ديال الفصيل ولا ديال الزنقه، فهمتي، ديال الحديد ديال برا. هادو مخيرين، la qualité ديالو مخيرة بزاف. تيبان لك من هنا مخدوم نحاس مهند من هاد la partie هادي من التحت بحال هكذا كما تيبان لكم. كتجي عاوتاني يعني لهاد la partie هادي، ملي كتعرف واش مزيان ولا ماشي مزيان، كتجي لهاد la partie بالضبط، هاد la partie اللي في هاد ال rond ديال الكحل، كتلقى واحد ال rond ديال رقيق تيبان لك راه ديال النحاس من الداخل. هذا تيسهل يعني الدورة ديال ال canot بحال هكا باش ما يبقاش يتكوانسا. يعني كتلقى كما قلت لكم من البوا كما قلت لكم، يعني كتجي الجودة ديال الساروت حتى هو كيبان لك يعني مخدوم مزيان حتى هو من طبيعة الحال. l'épaisseur ديالو ها انت كما كتشوفوا يعني صحيح، ماشي غادي تخشي يعني في ال canot والدور ويترتق. هذا يعني كما كيبان لكم مزيان، l'épaisseur ديالو غليظ بحال هكذا صحيح. كتجي لهاد la partie هادي لداخل تيبان لك حتى هو نحاس، يعني الساروت ديال النحاس ماشي عادي كما كتشوفوا، يعني spécial مخير ماشي اي. كما قلت لكم يعني حتى الساروت راه كيلعب دور كبير من طبيعة الحال يعني في الجولة ديال ال canot. الساروت هو خصو يكون ساروت مخير، يعني يكون مخدوم مزيان. عاوتاني كاين هاد par exemple chromié، chromié يعني نفس الشيء باش تعرفهم. هذا مثلا هذا راه ديال الحمام، هذا يعني كيكون من الداخل غير عنده غير نقشه من الداخل، من برا ما فيهش ساروت. كاين اللي عنده عاوتاني مثلا الساروت من برا وعنده هاد النقشه من الداخل. في كلتا الحالتين يعني خصك تاخذ la qualité. كما قلت لكم قلب la qualité ديال ال canot بال poids، ال poids شوف la matière باش مخدوم، واش نحاس ولا ماشي نحاس. وكيف ما قلت لكم حاول ما امكن دائما انك تاخذ حاجة مزيانه للباب ديالك، حيت راه كما كنقول لكم انا كان كما يعني داكشي اللي كنعيش في حياتي اليومية مع الكليانات بزاف. شحال من واحد كيجي عندي تيقول لي خويا عطيني مثلا canot عادي بزاف، يعني انا باغي غير نديباني. راه ماشي question ديال انه غاديباني، راه غادي كما قلت لكم يعني بزاف ديال الكليانات كيجيو كيتشكاو، تيقول لك اودي راه راني وقع لي كذا، وقع لي كذا في الباب ديالي، راه تهرس ليا بسبب ال canot. من طبيعة الحال الا ما بغيتيش الباب ديالك يتهرس ولا يوقع لك شي مشكل في الباب، خذ لك canot زوين. راه كاينين يعني des canots باثمنه زوينين رخاصين، 50 درهم، 35 بعدا، quand même يعني تقدر تجيب لك شي حاجة اللي بين وبين باش ديباني. mais باش تقول لي canot ديال 10 دراهم، 15 درهم، 20 درهم، راه عمرك غادي يعني تكسب la sécurité ديال الباب ديالك بهذه الطريقه. دائما لعب على حاجة مزيانه حفاظا على السلامة ديال الباب ديالك من طبيعة الحال، و même temps يعني لو الا درتي حاجة زوينة راه غادي تحافظ على السلامة ديال دارك من طبيعة الحال. راه ماشي ما يجي شي واحد يفرقع canot بسهولة ويدخل لك الدار ديالك. دائما خذ حاجة مزيانه. راه تقدر تاخذ canot عادي وتفرشخ الباب ديالك، ملي تكون سالك ما يبغيش يتحيد لك ال canot ولا هادي، غتصدق مفرشخ الباب ديالك باش تحيد هذاك ال canot وغيتقام عليك ما هي وما لونها. نفس الشيء بالقفوله ديالو encastré، خذ دائما قفل encastré مزيان، canot زويون كيهنيك. راه كما قلت لكم راه دائما كتجي في الدرويش، الا كنتي درويش خذ لك شي حاجة اللي زوينه. كتاخذ حاجة عيانه راه دائما كتجيبها في راسك، دائما كتبقى تدور في نفس الدوامه، دائما غيبقى بقى يتخسر لك الباب، وهذه يعني على الشاطر الخاوي. والله يكون في العون الجميع. من طبيعة الحال راه كلشي باغي سلعه، يعني سلعه بثمن ناقص وتكون qualité، mais راه ما جوج ما كيتلاقاوش. دائما la qualité عندها علاقة بثمن زايد شويه، ولكن كتصبر كتاخذ دائما حاجة زويونه. الا ما صبرتيش راه غتبقى دائما كتجي فيك، ديما تجي فيك الضربه. ايوا اخوتي، وكان هذا فيديو ديال اليوم، ومرحبا بكم معنا، وسمحوا لنا بزاف يعني على التعطيله هذه. راه من طبيعة الحال غير مع العمل كنبغيو ندير لكم des vidéos باستمرار يعني يوميا، mais يعني ما كنلحقش بحكم الخدمة ديالي. mais ان شاء الله يعني اللي محتاج اي معلومة ولا اي حاجة مرحبا بكم، تواصلوا معنا في les commentaires، ما عنديش مشكل يعني نجاوبكم على الاسئلة ديالكم ونديروا لكم des vidéos على يعني انطلاقا من داكشي اللي بغيتو نتوما. ومرحبا بالجميع، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.